السلام عليكم يا شباب، شلونكم؟ زينين؟ وياكم اخوكم كرم، قناة كرر جيمر. واليوم راح نلعب Clash Royale. طبعا تحداني احد اصدقائي، واليوم راح نشوف التحدي. التحدي يقول يا اصدقائي ان يعني اهجم، اطيح برج واحد يعني من عندهم، وعادي اذا يطيحون برج مني. والتحدي يعني ما يصير اهجم بالعملاق، يعني عملاق ممنوع، الجنود يصير يهجمون بس العملاق ما يصير. بس يقول لازم يعني اطيح برج او برجين على الاقل، برج على الاقل، يعني عملاق ما يصير اذب، prince يصير اذب هذا الامير، بس العملاق يا شباب يقول التحدي يعني ما يصير تذب العملاق، تخسر. والله حرامات، العملاق على قوي. طبعا اتمنى تكتبوا لي يعني تحدي ان شاء الله هذه الحلقه ما تحدي. ايوه والله طيحوا البرج، طيحوا البرج. ايه بس هو التحدي يقول يعني عادي اذا يطيحون برج واحد، بس اذا برجين مو عادي يعني اخسر. يلا يلا يلا، والله الله يا الله، تقريبا راح افوز اليوم. طيحت برج، هو التحدي يقول برج وما تهجم لا بالعملاق، واعتقد الاميره هم ما يصير. اي الاميره ما يصير، هاي ما يصير، حرامات والله، يعني يا ام ذول الاقوياء شو ما يصير. بعد التحدي هذا مو تحدي والله، بس ان شاء الله راح افوز. لو طيحوا البرج، بس اذا طيحوا برج ثاني يا شباب اخسر، اذا طيحوا برج مني ثاني اخسر. هيك التحدي يقول. عملاق ما يصير اهجم بي. اوه هاي الاميرة يعني. اوه جون عملاق، والله لا يطيح البرج الثاني، لا طيح برج ثاني يعني خسرت في التحدي اذا طاح البرج الثاني. يلا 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 يلا، جاك ال prince يا عملاق يا قبل. لو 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 لو، يلا طيح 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 عافية. الله اوه والله حرامات، التحدي تحدي مو زين يعني، عملاق ما يصير اجيب بيه شلون، هذا العملاق مهم. يلا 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 برج، لا لا لا، طيحوا البرج، راح يطيحون البرج من الثاني يا شباب. ان شاء الله نطيحهم ان شاء الله. يلا لا طيحنا هذا البرج يعني بالوسط، نفوز بثلاث 3 درجات يعني. هالشهر شباب العملاق ما يصير جنبي. اوه اوه دون عملاق، دون عملاق، دون عملاق. لا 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 لا، وقد ضاف الثاني يا شباب، في ثاني. إن شاء الله أفوز يا شباب، إن شاء الله يعني إن شاء الله أفوز. والله يا شباب تعادل، السالفة خطرة. إن شاء الله أفوز، إن شاء الله أفوز، إن شاء الله أفوز. خلينا نطيح هاي البرج. إذا طيحناه، لا لا، هم راح يكون 60 ثانية أعتقد. أوه تعادل، تعادل. والله تعادل نفس القوة، بس يعني فزت بالتحدي. أتمنى تكتبوا لي تحدي يا شباب، لأن هذا اللي كتب لي بالفيس. أتمنى يعني بالتعليقات حسب هذا المقطع تعطون like المقطع واشتراك. طبعا اكيد اكيد الما مشترك يشترك، والمشترك يعطي like. وكتبوا لي اهم شيء تكتبوا لي تحدياتكم، يعني شنو اهجم بيه، منو ما يصير اهجم، يعني تعطون تحدي ان شاء الله. يعني كان معكم اخوكم كرم، قناة كرار جيمر. كان هذا المقطع، من ال like والاشتراك يا حبيبي.